من مصطفى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، سيد الأولين سيد الآخرين سيد الزاهرين سيد الباطنين سيد المصلين سيد الراكعين سيد العابدين سيد العارفين سيد العابدين سيد العارفين سيد المصلين. أرى كل إنسان ملهي بمحبة فكل وليلة وصاحب لائي محمد صلى الله عليه وسلم، رسول محمد صلى الله عليه وسلم، تبصروا أننا وسيلتك الكلا سجايا رسول الله أحمد الكلا سجايا رسول الله صلى الله عليه وسلم، حبيب الله صلى الله عليه وسلم، سجايا رسول الله أحمد فوق لا إذا سئ منكم خيرا لم ينعني يزا بديء سجايا فهو بذل ولا أذى ومن ولا من وصف ولا قد اصطفى المصطفى من مصطفى وصفى النبي محمد المصطفى وصفه من أجل قرباه والله أكرمه في يوم مولده ووقت نشأته وليلة مسراه والله أكرمه للناس أجمعين ختم الرسالة ما أغلى وعلاه فديناه النبي محمد فديناه بالأرواح لو كان يفتدى فكل به بعد الضلال قد اهتدى محمد.